العصير، تفضل على العصير، كرز بليمون ببرتقال، تفضل على العصير، على العصير. معلم شو كاسة العصير؟ كاسة العصير ب 20. 20؟ ابو والله غالية. غالية؟ تصطفل. على العصير، على العصير. معلم بترهني اشرب كاسة العصير من دون ما امسكها بايدي ولا حتى بتمي؟ انت جدبة؟ إيه مستحيل. لك ايش مستحيل؟ معلم اذا خسرت بعطيك 5، واذا ربحت انت بتعطيني 5. تمام انا موافق. هي العصير. لو خيروك تدخل الجنة أو تدخل النار، إذا اخترت تدخل الجنة حط كل شيء، وإذا اخترت تدخل النار لا تحط شيء. معلم انا خسرت. قلت لك رح تخسر، هات ال5. اي والله يا معلم خسرت، هي 5. لعم خدني حمار، كاس العصير حقه 20 خليته يشربها ب5. معلم تعال شوي. ايه معلم تفضل. معلم بتراهني بضربك كف بدون ما استعمل ايدي؟ لا مستحيل. طيب اذا خسرت؟ اذا خسرت برجع لك ال5. تمام موافق. معلم انا خسرت، هي ال5.